انتم قولوا 04 mairie mairie mairie. هي ميري بحجابها ولباسها المحتشم اختارت عالم الغناء، وأي غناء؟ هو الراب. في حياتي nécessaire دايرته هو avant tout، عايشه الصولو نمشي و viser لبعيد حتى في تخمامي. ميري. ميري. d'accord، فهمينا واش معناتها ميري 04 هذه. ميري، bon، ميري مريم en anglais déjà راهي ميري 04 matricule ام البواقي. voilà، يتسمى انت بلادي. d'origine من ام بواقي. d'origine ام بواقي، mais نسكن في ورقله ونعتبر ورقله هي بلادي. bon، انا ملي كنت صغيره، سما sixième année وطلع، كنت بزاف intéressée ب l'anglais. en anglais سما traduction تاع اسمي déjà راهي ميري، سما بيني بين روحي يعني اني ميري، حتى درت des amis proches وهما ثاني intéressés ب l'anglais، وحدهم عادوا يعيطوا لي ميري حتى لصقت فيا. دركا بزاف ناس يعرفوني باسم ميري وما يعرفونيش باسم مريم، اسمي l'original. ميري شحال عندها في الراب؟ من 2011، 2011 بديت نكتب في واحد l'agenda هكا بيني بين روحي en anglais ثاني ومع la rime، شغل بديت هكا شغل شعر. في l'âge تاعك عندك 23 ans؟ هاي 23. واش دير ميري في la vie quotidienne تاعها؟ واش حبينا نعرفوا à part الراب واش تقدري ديري؟ à part الراب؟ bon، les études تاوعك. OK. passion، واش تحبي هكا عفسه؟ les études، نقرا deuxième master hydrocarbures option production professionnelle. هاك على بالك قال لك لازم ديري محروقات باش ديري الدراهم. ميري اختارت الراب في بداية مشوارها للتعبير عن مشاكلها العائلية. مواضيع، سما بديتها بظروفي الحق، شغل كنت عايشه ظروف هكا، بديت نكتب على ظروفي، بديت ن encourager الناس اللي عندها ظروف soit كيفي ولا قل مني ولا اكثر مني، باش يعرفوا بلي ماهمش وحدهم، كل واحد وعنده مشاكله، والواحد ما لازمش يطلق الشدة في ربي برك سبحانه، خاطش tout passe، بعد العسر يجي اليسر ديما. تشجيع ميري ومساندتها كان من أقرب الناس إليها. سما كيسمعوني زعما répéter بيني بين روحي يعجبهم الحال، سمعوا لي شحال من خطره. ماما تعيط لي مهبوله، المهبوله تاع الدار، نجيبها ل4 تاع الصباح 5، انا répéter نبقى نعاود نعاود نعاود، malgré الامكانيات ما كانش، mais هاد الحاجة ما حسيتهاش زعما problème ولا obstacle في طريقي. avec le temps مبدئيا الدار لاباس؟ راهم معايا الاخر، surtout ماما. عندي اختي الصغيرة fan كبيره، اختي الصغيرة بزاف ت encourager ني، اختي الكبيرة ثاني كيف كيف. اصلا عندي زوج خواتاتي امينه والبيضه. لقيت بزاف encouragement من la famille الحق. نظرة المجتمع لميري كثيرا ما كانت سيئة، وتعرضت لعدة مضايقات في مشوارها الفني. les parents سهلوا لك، la société؟ تقدري تحكي لنا des cas صراو لك tant que راكي تغني الراب؟ sûrement يكونوا صراو لك عفايس برا. c'est vrai. كاش عفايس شوية عياني شوية كذا، كيما قلتي على الحجاب، على طفله، على كذا، حاجة ماركاتك هكا صرات لك وماركاتك؟ بزاف حوايج بزاف. انا خطره واحد وصلت بيه حيضربني برا في الشارع. كنت دايرة كاسكيت خمار، انا ما impossible تجيني في راسي زعما تاع نحي الخمار نلوح كاسكيت فوق راسي باش يقولوا voilà هاي rappeuse style hip hop، خاطش pour moi الراب فن، ماشي حاجة زعما تتشاف ولا ندير الخلايع. ولا كنت متيقنه في قلبي الداخل بلي نقدر ندير الراب en même temps ما نفرطش في les principes تاعي، ما نفرطش في الحجاب تاعي، partie مني، ما نتخيلش روحي نحي الحجاب تاعي. بزاف ناس قالوا لي احترمي genre الحجاب اللي راكي لابساتو. مانيش ندير في الحرام، مانيش les paroles تاعي محترمه، ن toucher sujet ات اللي تساعدني انا وما تقيس حرية حتى واحد. الحاصل la liberté تاعي ما dépasser ش la liberté تاع الناس الاخرين. حب ميري للراب قد يدفعها بالتخلي على ما تحلم به أي فتاة في سنها. يتزوج ولا يجي يحب يتزوج بك ولا يحب كذا، يقول لك une seule condition، تحبسي الراب هذا، واش la réaction تاعك؟ Négocier. انا الراب حتى كان حبستو زعما مانيش partager ولا، يعني قلت لك يجيب ضياف للدار يخرج منا يلقاني درت casquette ن rapper لهم normal، شغل حاجة فيا فهمتني. نبقى نكتب، نبقى ن rapper لولادي، نبقى نلم ولاد ولادي normal، impossible. كيما هو انا نحترم اراءه ونحترم ميولاته، بالك عنده passion في sport ولا passion في واش، هو يحترم ميولاتي حتى انا. My eyes are open, I'm awake, original, I'm not fake. I look around and I smile, I've been like this since a while. I'm probably don't think so, my life is so dramatic, yo, hustling, fighting, fully myself, it's gonna be alright. سولو هكا تجي l'inspiration، عندي une passion للراب، عندي attraction، مانيش دايراتو اكسيون. الراب راني عايشاتو في حياتي nécessaire، دايراتو هو avant tout. عايشه سولو نمشي و viser لبعيد، حتى في تخمامي سولو ما نعاند ما نحساد. الراب ولا لي virus، c'est bon مشالي في الدم، ما لقيتلوش antivirus، ما نقدر نداويه بالسم.